فضلا وليس أمرا، ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة فهذا يدعمنا كثيرا. خاوتي استعدوا للصدمة، استعد للصدمة، استعد للصدمة. ونحتاج عينك، نحتاج دقة عينيكم، نحتاج دقة عينيكم، d'accord؟ عينيكم نحتاج الدقة تاعها. بسم الله، تفضل، مرحبا بك في ال PC. شوفوا خاوتي، لهنا عندنا رئيس بوتفليقة التحق جا اليوم، عندنا 201 vues برك اليوم في نشرة الأخبار. نقدر نعتها لكم من الأول خاوتي باش تتأكدوا تحبوا، mais bon حنا نعت لكم الساعة واش كاين لهنا ومن بعد سهلة. شوفوا خاوتي التصويرة هذه، أو عندنا عمنا الأخضر، الأخضر هذا منين تصرى الخلا يجي هو، فهمتوا؟ منين كاين الخلا يجي هذا، وأنا مسؤول على واش نقول، منين صار الخلا يجي هو، parce que الجزائر كبيرة على كل واحد، الجزائر تاعنا بكل ما فيهاش اللي يساوي فيها. يجيك هذا او قدامكم، شوفوا مليح، شوفوا la date خاوتي، le 11 مارس 2019، هكا le 11 مارس 2019. سبحان الله. لو كان نروحو نشوفوا l'image الاخرى، شوفوا لهنا الاخضر ابراهيمي مع بوتاف، لقاء مع الرئيس تاعنا بوتفليقه. ايوا شوف لهنا وقتاش، le 18 اكتوبر 2017. ها با ما تقولش راني نزابي، ها قدامك le lien، هاي الدقيقة الثانية 47. ها شوف الاولى نمثل خويا يروح للدقيقه، شوفوا باش ما كانش خلاص، كاين الاستحمار اللي راهو بال PC ما يكسرش راسو. حنا لهنا نمدو الحقيقة، ما نخرطوش على الناس. هاك خويا ال lien الاول مدهولك ونكتب لك الثانية اللي تروح لها. شوف معايا، هاني لهنا نحط تروح للدقيقه 12 والثانية 13، هاي تروح 12 نقطتين 13. تفضل تفضل، هذا ال lien الاول ادخل تفرج فيه. وعندك ال lien deuxième ها هو في 2017. روح خويا العزيز شوف مليح، اسمع مليح، ويا والله اسمع الذباب الالكتروني ما ديروش عليه، الذباب الالكتروني اللي قاعد يكتب n'importe quoi ما ديروش عليه، ركزوا ركزوا واش قاعد نمد لكم، parce que الغاية تاعهم هذه هي. وكثروا لنا جماعة من ال partage باش خاوتكم يعرفوا، وينعبوا الكذاب وينعبوا اللي يخبي في الصح. يا ولاد الحرام حابين تبيعوا البلاد. هاهي روحوا للثانيه، هاهي يا والله على جدتي والله ما فايتين zéro. هاهي للثانيه 47، تروحوا تشوفوا l'image. شوفوا خاوتي مليح، انا لو كان درك انسان ابله، انا درك نشوف روحي ابله. شوفوا نفس الريدوات، سمعوا مليح، نفس الديكور. شوف ال rideau هو les fleurs هادو هما. شوفوا هذا الكاطو اللي لهنا، هادو اللي لهنا نفسهم. هاهي ما كاين والو مبدل، ركزوا لي غير مع الديكور ساعة ما نجيكم. هاي خاوتي شوف، هام الواحد وحده، هاي زوج، هاو les fleurs، هام les fleurs، ما همش مبدلينا، اي نفسهم محطوطين كما راهم. والعجيب في الامر باش نشوكيكم، باش نحبس لكم مخكم، يا هنا طبز راسي. شوفوا شوف باش تعرفوا باللي والله اللي قاعد يخدم المونتاج في المراديه هذا جيبوهن ده محتاجينه. حتبهدلوا بينا قدام الجناس، حتبهدلوا بينا قدام الجناس، راح تبهدلوا بينا قدام الجناس. شوفوا خاوتي، عمنا الخضر ابراهيمي ال costume، la couleur تاع ال costume هي نفس la couleur. البنات عاونونا، خواتاتي البنات، عاونونا الله يحفظكم. هاي شوفوا ال costume هذا اللي قدامكم، هاو ال costume هذا. شوفوا الكرافاطه سيدي، باقي ال costume هو نفسه، ما يشريش هو من 2019 ما يشريش حتى ل 2017. مزلوط، واش راح تقولوا مزلوط. شوفوا الكرافاطه هي la même cravate، سبحان الله، بنفس les couleurs، بنفس les couleurs. واش نبدل؟ ها هو هنا حتبلونا. وقت مخدم الفيديو هذا في 2019 11 مارس، وين لهنا راح تجهلوني على صباح ربي. مخدم في اكتوبر 2017، وفي مفوتين الشعب كعبه، ومفوتين الشعب كعب ولا كيفاه؟ قاعدين تشوفوا بعينيكم ولا لا؟ لا اخي مانيش حول اجماعه. البنات عاونونا، بالك حنا الدكورة حنا نشوفوا غير الازرق، نتوما بالك تشوفوا الازرق هذاك cassé، وتشوفوا ال blanc cassé وال blanc ما نعرف. خاوتي شوفوا بعينيكم، ها اني داب نساو بوتفليقه. شوفوا لي مع الخضر ابراهيمي، مع الخضر ابراهيمي برك، ها الخضر ابراهيمي. Costume في 2017 وما بدلوش في 2019 يا جماعة. والكرافطه هي اسيدي النواظر، او ما تكسرولوش النواظر هادو، بقاو نفسهم، هاهم هما. La coupe ما زادتش مليمتر، ما تبدلتش ولا ما هربت ولا هيك، نفسها بصح هاهم. ومفوتين الناس مهابله، ومفوتين الناس مهابله. كيفاش تقولوا لي اليوم هذه الاخبار؟ استناو بالك، استناو بالك اني نكذب، استنى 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 اخي، هزيتو ال lien. هاي الاخبار، هاي الاخبار، ونعاود نرجعوا للدقيقه 12 13. هاي الاخبار. Voici donc l'intégralité de ce message. Chères concitoyennes, chers concitoyens, l'Algérie traverse une étape sensible de son histoire. Ce 8 mars, pour le troisième vendredi consécutif, d'importantes marches populaires ont eu lieu à travers le pays. J'ai suivi ces développements et comme je vous l'ai déjà annoncé, le 30 mois, je comprends les motivations des nombreux compatriotes. Les décisions publique, je m'en Bonsoir. Le président de la République a également. تمسخر بيا، تمسخروا بيا، فايتنا كعبه والله العظيم. لو نزيد نمد، نزيد نجبد لكم الفيديو هذا باللي راهم فبرك، ونزيد نجبد لكم الفيديو هذا والله العظيم نحلف بربي وبيمين صحيح، وباللي نجبد لكم الفيديو هذا باللي مصور من زاوية خلاف وراه هو normalement متصور من زاوية خلاف. والله العظيم راني نقول لكم، راني قاعد نعت لكم يا جماعة، ماشي قاعد نتمسخر بكم، ومش قاعد نتمسخر بكم قدامكم. نزيد نعطيك preuve خلاف، سامحوني، باش نبين لكم باللي انسان محال يمد اسمه ولا قيمته. واحد كيعود واحد عنده risque على حياته، واحد يكون محال يمد لك اسمه والنقمه. دقيقة خاوتي، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ودرك الوقت هذا ماهوش وقت تاع الخرطي يا جماعة، او تاع تعرف ولا ما تعرفش، وما تشيخوش بالناس، وما تشيخوش بالناس، ما تبهدلوش بينا، تبهدلوش بينا قدام الجناس. ادنا ربي رانا قاعدين نقولوا لكم، لكن على الشعب راهو قرا عالم، ودرك نتوما اللي راكم في سلطة ايوا هضرناها لكم، شعب كامل قايلها لكم، ديتو بيكم بين مولاكم. خليونا نبنيو بلاد، او قاعدين نقول لكم ولا تمديد، لا تمديد، ني بدويني السعيد، لا تمديد، لا تمديد. خليونا نبنيو البلاد من جديد. هادي ربي يا فوتوها سيدي، خليو الناس تطلع، خليو الناس تأب على وجه الدنيا، خليو هاد ال nationalité راهي في يدنا نفرحو فيها دينيا. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.